السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعنا لكم الخوت هاد المجموعة ديال السيارات معروضة للبيع في مناطق متنوعة من المغرب. نبداو على بركة الله بأول سيارة عندنا في هذا الفيديو اللي هي داسيا لوغان، الموديل ديالها 2006، الخيل ديالها 8، الخيل ديالها 8. الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 650 درهم. الطوموبيل الخوت راها نقية وفي حالة جيدة، الصالون ديالها نقي، الطوموبيل الخوت وريقات مريقلين، كلشي خاص كلشي مريقل، الطوموبيل ما فيهاش défaut، فيها centralisé، فيها الزجاج électrique القداميين. الطوموبيل الخوت راها مزيانة وفي حالة جيدة، الطوموبيل مازال نقية وفي حالة جيدة، الطوموبيل jamais accidentée، وكتواجد الخوت بمدينة الدار البيضاء، والثمن ديال 37000 درهم، 3,700,000 درهم، 3,120,000 ريال. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة بطبيعة الحال. النمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغى الله يسخر ليه الله يوفق بيناتكم. ننتقل للخط للسيارة الموالية اللي هي بيجو 301 مازوت، موديل ديالها 2018، شهر 12، الخيل ديالها 8. الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 1500 درهم، 30000 ريال في العام. الطوموبيل الخوت راها مزيانة وفي حالة جيدة، الضريبة ديالها كما قلت لكم 1500 درهم. الطوموبيل نقية كلشي فيها d'origine، ال kilométrage ديالها 93000 كيلومتر، مازال ما ضربه والو. الطوموبيل الخوت première main، يعني الشخص الاول اللي شراها هي اللي بقات عنده. boîte à vitesses ديالها manuelle، الطوموبيل الخوت toutes options، الطوموبيل jamais accidentée، وال bourrage ما كاينش. الطوموبيل الخوت كتواجد بمدينة فاس، والثمن ديالها 115000 درهم، 11.5 مليون، الثمن قابل للنقاش والمفاهمة بطبيعة الحال. النمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو. نمشيو الخوت دابا للسيارة الموالية اللي هي سوزوكي سيليريو essence، موديل ديالها 2011، الخيل ديالها 7. الضريبة السنوية ديال السيارة 350 درهم. الطوموبيل الخوت راها مزيانة وفي حالة جيدة، البنوات ديالها مازال مزيانين، الصباغة ديالها مازال نقية، الطوموبيل الخوت راها مزيانة واقتصادية في ال consommation، الوريقات صغار، الزجاج ديالها électrique، فيها centralisé، فيها الرادار ديال ال recul، الوريقات صغار كما قلت لكم. ال kilométrage ديالها 135000 كيلومتر. الطوموبيل الخوت jamais accidentée، وكتواجد الخوت بمدينة سلا، والثمن ديالها 47000 درهم، الثمن قابل للنقاش والمفاهمة بطبيعة الحال. النمرة ديال مول السيارة هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغى الله يسخر ليه الله يوفق بيناتكم. ما تنساوناش الخوت في الاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. نمشيو دابا الخوت الفورد فيستا مازوت، موديل ديالها 2008، الخيل ديالها 7. الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 700 درهم، 14000 ريال في العام. الطوموبيل الخوت راها مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال نقية، الطوموبيل الخوت الصح والعمل واقتصادية في ال consommation، فيها الموتور مليح، الطوموبيل فيها l'assisté centralisé، الزجاج électrique، الموتور فيها مليح، الطوموبيل فيها l'assisté كما قلت لكم، centralisé، الزجاج électrique، الصالون فيها نقي، الطابلو الطوارة في حالة جيدة، وكتواجد الخوت بمدينة سلا، والثمن ديالها 47000 درهم، 4,140,000 ريال. الثمن الخوت راه قابل للنقاش والمفاهمة بطبيعة الحال. النمرة ديال مول السيارة هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه او اللي بغى شي معلومات اخرى على السيارة يتواصل مع مول السيارة، راه النمرة ديالو على الشاشة. نمشيو الخوت دابا الكليو مازوت، موديل ديالها 2002، الخيل ديالها 7. الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 700 درهم، 14000 ريال في العام. البنوات ديال الطوموبيل مازال نقيين، الصباغة ديالها مازال نقية، خدامة، كلشي خدام فيها مزيان، كلشي en marche، zéro défaut، فيها ال climat، فيها l'assisté centralisé، الزجاج électrique، الصالون نقي، الطابلو تا في حالة جيدة. الطوموبيل الخوت راه مزيانة وفي حالة جيدة، وكتواجد الخوت بمدينة الدار البيضاء، والثمن ديالها 50000 درهم، 5 مليون، الثمن قابل للنقاش والمفاهمة بطبيعة الحال. النمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. كما كنقول لكم دائما الاخوات، ما تنساوناش في الاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. نمشيو الخوت دابا للسيارة الموالية اللي هي رونو كونغو، موديل ديالها 2008، طوموبيل الخوت D65، الخيل ديالها 7، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 700 درهم، 14000 ريال في العام. الطوموبيل الخوت راه البنوات ديالها مازال مزيانين، الصباغة ديالها مازال نقية، الطوموبيل الخوت الصح والعمل، الموتور فيها نقي، فيها l'assistée، فيها centralisée، الزجاج الخوت électrique، الطوموبيل الخوت الصالون فيها نقي، الطابلو تا هو راه فيه، عفوا، الطابلو تا هو راه في حالة جيدة. الطوموبيل الخوت jamais accidentée، وكتواجد بمدينة الدار البيضاء، والثمن ديالها 58000 درهم، 5,160,000 ريال. الثمن قابل للنقاش والمفاهمة من طبيعة الحال. النمرة ديال مول السيارة هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. ننتقلوا للخوت دابا حنا للسيارة الموالية اللي هي ميغان مازوت، موديل ديالها 2003، الخيل ديالها 6، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 700 درهم، 14000 ريال في العام. الطوموبيل الخوت راه نقية وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها مازال نقية، البنوات ديالها مازالين مزيانين، الطوموبيل الخوت ممتازة وفي حالة جيدة، الصالون نقي، طابلو تا هو راه في حالة جيدة، فيها l'assistée، centralisée، الزجاج électrique، الطوموبيل نقية اللهم بارك. الطوموبيل الخوت كما كتشوفوا بعينيكم راه نقية، كلشي فيها خدام مزيان، الطوموبيل الخوت مزيانة، وكتواجد الخوت بمدينة الرباط، والثمن ديالها 60000 درهم. كتواجد بمدينة الرباط وبالضبط بوقنادل، الثمن ديالها 60000 درهم، الثمن قابل للنقاش والمفاهمة من طبيعة الحال. النمرة ديال مول السيارة هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغا الله يسخر ليه الله يوفق بيناتكم. نمشيو دابا الخوت للداسيا لوغان essence، موديل ديالها 2017، الخيل ديالها 7، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 350 درهم، 7000 ريال في العام. الطوموبيل الخوت راه مزيانة وفي حالة جيدة، الطوموبيل الخوت jamais accidentée، وال bourrage ما كاينش فيها، البنوات ديالها مازالين مزيانين، الطوموبيل الخوت الصباغة ديالها نقية، فيها كلشي d'origine، الطوموبيل الخوت اقتصادية في ال consommation، الطوموبيل الخوت كتجيب النص ديال العمورية، الطوموبيل jamais accidentée وال bourrage ما كاينش، وكتواجد الخوت بمدينة الدار البيضاء، والثمن ديالها 55000 درهم، 5,5 المليون، ثمن قابل للنقاش والمفاهمة من طبيعة الحال. النمرة ديال مول السيارة راه تلقاوها على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه الله يوفق بيناتكم. ما تنساوناش الخوت في الاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. نمشيو الخوت دابا حنا للداسيا، السيارة الموالية اللي هي فيات باليو مازوت، موديل ديالها 2002، الخيل ديالها 7، الضريبة السنوية اللي كتخلص الطوموبيل في العام 14000 ريال في العام. الطوموبيل الخوت راه مزيانة وفي حالة جيدة، الصباغة ديالها راه مازال نقية، البنوات مازالين مزيانين، الطوموبيل اقتصادية في ال consommation، الوريقات مريقلين، كلشي خالص، كلشي مريقل، فيها الزجاج électrique، فيها centralisée، الصالون نقي، الطابلو تا هو راه في حالة جيدة. الطوموبيل الخوت كتواجد بمدينة فاس، والثمن ديالها 37000 درهم، 3,140,000 ريال. الثمن الخوت راه قابل للنقاش والمفاهمة من طبيعة الحال. النمرة ديال مول السيارة تلقاوها على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه والله يوفق بيناتكم. كما كتشوفوا راه النمرة ديال مول السيارة راه هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه الله يوفق بيناتكم. نمشيو الخوت لاخر سيارة عندنا في هذا الفيديو اللي هي سوبر 5 essence، الخيل ديالها 5، الموديل ديالها 1989، الديوانة ديالها 2001. الطوموبيل الخوت راه البنوات ديالها مازال مزيانين، الصباغة نقية، الطوموبيل كما كتشوفوا بعينيكم راه على قد الحال. الطوموبيل الخوت اقتصادية في ال consommation، الطوموبيل ديال الدرويش اقتصادية في ال consommation، الوريقات ديالها صغار، كلشي خالص، كلشي مريقل. طوموبيل الخوت jamais accidentée وال bourrage ما كاينش، وكتواجد الخوت بمدينة تطوان، والثمن ديالها 19000 درهم، 1,180,000 ريال، ثمن قابل للنقاش والمفاهمة من طبيعة الحال. النمرة ديال مول السيارة هي على الشاشة ديال الفيديو، اللي بغاها الله يسخر ليه الله يوفق بيناتكم. تسالى الفيديو ديالنا ديال هذا النهار، ما تنساوناش الخوت في الاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلك كل جديد ان شاء الله.. تسالى الفيديو ديالنا ديال هذا النهار. شكرا على المشاهدة ديالكم والسلام عليكم.